السلام عليكم. غادي نشارك معاكم كي ندير رقد الليم. بحال هكا غادي نقطعه مدور. واخا يبقى عام ما يضيعش. غادي ندير الملح. غادي نعمر القراعي بالماء. واحد الكاس تاع الزيت غادي نقسميه على هذوك القراعي. غادي نبلع قراعي ما نحلش عليه حتى نحس بلي راه ترقد عاد نحلو عليه. بلاستيكه كتريد بين الليم والمغطى باش المغطى ما كيطلقش الصدى في الليم. بالصحه والراحه.